هي بطولة خاصة بالمقنين، يعني ماشي بطولة خاصة بكاع كل الطيور. دونك باش نحفزوهم باش يربوا في الأقفاص، ما يروحوش ياخذوا في الطبيعة ولا يشروا حساسين مأخوذين من الطبيعة. احنا نقولوا نربي في الأقفاص لكي لا نأخذ من الطبيعة. élever pour ne pas prélever dans la nature. دونك هذه باش تانيك نشجعوا المربين اللي يقدروا يخرجوا الطيور تاعهم في الطبيعه، ومن بعد تجي هذه البطوله اللي تبين لنا شكون هما الابطال. ما هو البطل؟ البطل هو الذي يقترب الاكثر للمعيار المقنين الجزائري. علاه؟ باسكو حبينا نعاودوا نردوا المقنين الجزائري للطبيعه الى كانت يعني كان ممكن، ولو في الاقفاص المعيار يكون الاقرب للمعيار المقنين الجزائري. دونك يكون الحكم هو حكم دولي مختص في هذه الفئة، معترف به دوليا، هو حاكم من بلجيكا، هو الذي يعني كان حكم على كل هذه الطيور، وكان عندنا أبطال يعني بمستوى عالي جدا. Canım bu